من الشعر حكمة. الثور فر من حظيرة البقر، الثور فر، فثارت العجول في الحظيرة تبكي فرار قائد المسيرة، وشكلت على الأثر محكمة ومؤتمر. فقائل قال قضاء وقدر، وقائل لقد كفر، وقائل إلى سقر، وبعضهم قال منحوه فرصة أخيرة لعله يعود للحظيرة. وفي ختام المؤتمر تقاسموا مربطه وجمدوا شعيرة. وبعد عام وقعت حادثة مثيرة، لم يرجع الثور ولكن ذهبت وراءه الحظيرة. بنينا من ضحايا أمسنا جسرا، وقدمنا ضحايا يومنا نذرا، لنلقى في غد النصر. ويممنا إلى المسرى وكدنا نبلغ المسرى، ولكن قام عبد الذات يدعو قائلا صبرا. فألقينا بباب الصبر قتلانا، وقلنا إنه أدرى، وبعد الصبر ألفينا العدا قد حطموا الجسرى. فقمنا نطلب الثأر، ولكن قام عبد الذات يدعو قائلا صبرا. فألقينا بباب الصبر آلافا من القتلى، وآلافا من الجرحى، وآلافا من الأسرى، وهد الحمل رحم الصبر حتى لم يطق صبرا، فأنجب صبرنا صبرا. وبعد الصبر ألفينا العدا قد حطموا الجسر، فقمنا نطلب الثأر، ولكن قام عبد الذات يدعو قائلا صبرا. فألقينا بباب الصبر آلافا من القتلى، وآلافا من الجرحى، وآلافا من الأسرى، وهد الحمل رحم الصبر حتى لم يطق صبرا، فأنجب صبرنا صبرا. وعبد الذات لم يرجع لنا من أرضنا شبرا، ولم يضمن لقتلانا بها قبرا، ولم يلق العدا في البحر، بل ألقى دمانا وامتطى البحر. فسبحان الذي أسرى بعبد الذات من صبرا إلى مصر، وما أسرى به للضفة الأخرى. عندي كلام رائع لا أستطيع قوله، أخاف أن يزداد طيني بلة، لأن أبجديتي في رأي حامي عزتي لا تحتوي غير حروف العلة. فحيث سرت مخبر يلقي علي ظلة، يلصق بي كالنملة، يبحث في حقيبتي، يسبح في محبرتي، يطلع لي في الحلم كل ليلة. حتى إذا قبلت يوما زوجتي أشعر أن الدولة قد وضعت لي مخبرا في القبلة. يقيس حجم رغبتي، يطبع بصمة لها عن شفتي، يرصد وعي الغفلة. حتى إذا ما قلت يوما جملة يعلن عن إدانتي ويطرح الأدلة. لا تسخروا مني، فحتى القبلة تعد في أوطاننا حادثة تمس أمن الدولة. أنا ليس لي علم الحواة كي أخرج الجبل العظيم من الحصات، وأجر آلاف الفوارس كالأرانب من بطون القبعات. أنا ليس لي علم بتعبئة الشجاعة في القنان، أو فن تحويل الخروف إلى حصاني. أنا لست إلا شاعرا أبصرت نار العار ناشبة بأردية الغفاة، فصرخت هبوا للنجاة، فإذا أفاقوا للحياة ستحتفي بهم الحياة. وإذا تلاشى الصرخة وسط الحرائق كالدخان، فلأن صرخة شاعر لا تبعث الروح الطليقة في الرفات. أنا شاعر حر أعاني،
من حرقة الآباء أقتبس المعاني، ومداد أشعاري تقاطر من دموع الأمهات. فمتى ستوحي بالهوى شفة الهواني، ومتى ستطلع وردة الآمال في تلك الدوات؟ شاري عصارة عصركم، لا تطلبوا مني اصطناع المعجزات. أوطانكم رهن المنية، والبقية في حياة الصولجان. ورقابكم تحت السيوف، وحتفكم فوق اللسان. ودماؤكم تجري دراهم فوق أفخاذ الغواني، وذواتكم سجادة لنعال أبناء الذوات. هذه بذور حياتكم، واللافتات هي النبات. لا سوق عندي للأماني، روح اشتروا تلك البضاعة من دكاكين الولاة، أنا لا أبيع مخدرات. من الشعر حكمة.